شوفوا البنات ما شاء الله، شتو البنات لي كولو. لا بروشين فوا ندير لكم بزاف ديال الالوان. شوفي هاد القرعه تا كبيت منها سي بوغ سا توسخات. شوفوا البنات كي هذاك راه غادي نخبيه في كونجيلاتور، نهار اللي نبغي غادي نجبد داك لا باز. هذا البنات فوالا شتو راه درتو باللوز والبنان والتفاح. هذا البنات زدت عليه واحد لورونج شويه د الماء، شويه د الميل. وهذاك زدت فيه فرامبواز والميل والماء. وهذاك زدت فيه كيوي وشويه د معكنوس وشويه د الماء وشويه د ميل. ولا هذا واحد منهم زدت فيه السكر، هذاك البن، هذاك السكر البني ولا السكر الكاسوناد. البنات راه عندي تليفون في يديا، لان هذاك الاخر شتو البنات شحال الكميه اللي تيخرج وما كيجيش غاليه البنات. كيجي يعني الكيوي ماشي غالي حتى هو، ولي زورونج راه وقتهم زعما تيجي زوينه البنات. هذا فيه اللوز وسي، والالوان تيبقاو زوينه البنات. ما يديروش. انا نسيت ملي تحطوا البنان ديروا عليه شويه السيترون باش ما يكحل. انتم تشوفوا هذا درتو باللوز بالعاني، جا شويه اللون ديالو ها هو، واللون الاخر ها هو. وهذا ديال فرامبواز، وهذا ديال كيوي المعكنوس والميال، وجا زوين ما شاء الله البنات. انتم تشوفوا. والاخر على باز لي درت ها هو راه خير بلي بقى. شتو انا دابا البنات راه ما صبرت لكمش مزيان، لان عندي تليفون في اليد مشارجي، لان مداير خاوي. عندي واحد اخر يمكن غادي نجيبو ندير منه تصاور. شتو ما شاء الله البنات، شتو اللوز، فرامبواز، الكيوي. تقدروا ديروا البيض، غادي ديروا ما نعرف شحال ديال لي بارفا ياك. هانتوما تشوفوا هذا اللوز راه هو اللون ديالو، وهذاك الكيوي راه هو اللون ديالو، ولا باز ديالهم راه هو اللون ديالو. لا باز ديالو بغيتو تزيدوا فيه غير الماء شويه د الميل ولا شويه سميتو تقدوا ياك. هانتوما ان شاء الله. يلا خصكم ديروا بزاف ديال لي لايك عافاكم باش نقد يعني عجبني الحال. ولا غير كنتعذب صغير راه داك الساعه غادي نطرخها. ولا بغيتو باش ندير لكم فيديو مول الفيديو خصكم ديروا بزاف ديال سميتو. ولا سولتوا على عمكم راه لاباس عليه، راه قرب يخرج ان شاء الله. فوالا دونك انا غير بوحدي، ولكن هذا الشيء غادي ندير المشروب نشربه في الصباح راه زوين. صباح الخير البنات، كي دايرين؟ صحيحه؟ نتوما هانيين؟ كي دايرين البنات؟ انا كنشكركم بزاف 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 بزاف. ايوا الحمد لله البنات. ايوا نتوما كي دايرين؟ تكونوا قدين على هذا المرض قد يمشي ان شاء الله. ايوا البنات جيت باش ندير معكم واحد يعني جو تاع الاورانج، ندير مع شي حاجه اخرى. دابا البنات انا غادي نطيبو هذا ياك، غادي نطيبو شي شويه، وباش تحيد له المروريه غادي ندير له هكا هذا. والبنات غادي نبقى نديروه بداك العود ولا بلا فورشيت ولا بالعود. درت انا بالعود احسن بلا فورشيت، لان كنديرو غير داك القشور الفوقاني باش يخرج منه داك المروريه، ما يبقاش مرور هكاك. صافي كل شيء غادي ندوقو هكاك باش داك المروريه غادي تنزل في الماء. وغنديرو واحد 10 مينوت في الماء يطيب فيه. خلط الكلامانتين والشين وواحد سيترون، ولا ديروا اللي بغيتو نتوما. فوالا غادي ندوقوه كاع هكا، وغادي نحطو هكا، وغندير عليه الماء يغلي حتى تحيد له داك المروريه اللي هي مره ديال القشور. انا الفوائد البنات كاين في القشور كثر من الاورانج لداخل. فوالا انا كبيت عليه دابا الماء وغادي نحطو. فوالا البنات انا ملي دوزت هذاك في العافيه ما مقطع عليه واحد المرسوم اللي كنت طيبته. دابا البنات راه نيت حيدته حطيته في الماء ديال الماء بارد، وجبت البطاطا الحلوه غادي نقطعها لي مغصو. ولا كانت عندكم القرعه الصفراء ديروها. انا ما عنديش هذيك كنجيبها بزاف ملي كندير الكسكسو. كنجيب دابا ما سميتو غندير البطاطا الحلوه غنديرها، وغادي نقطع داك الاورانج. شوف باش قطعت البنات بالشقوره كتقطع مزيان البنات، والله لا كتقطع مزيان. داك الاورانج انا عندي الاورانج هذا زوين البنات بزاف، عنده القشر رقيق وما فيش داك الحبات داخل، داك شحال كنقولوا داك العقروش لداخل، ولا العقه، ولا كيفاش كنقول لها عقه. دابا كنحطو في الطنجره غادي نرجعو يطيب. درت الكلامانتين لي زورونج البنات خلطتو. فوالا خلطت الكلامانتين ولي زورونج واحد الحامضه
صافي الحامضه حيدت لي داكشي اللي غليظ من هنا ومن هنا، وغنلقى فيه بعد ديك العقه وما حيدتهم دوك داكشي اللي كيكون لداخل، داك النوي اللي كيكون لداخل. وصافي شوفوا الاورانج كي داير، هذا راه جبته من فري، ما فيه لا داك النوي لداخل، ما فيه والو. انا البنات زدت عليه 150 غرام د السكر، انا قللت، نتوما تقدروا ديروا 250 غرام د السكر باش يجي لكم زوين ماشي مر. انا واخا في داك المروريه ما عليهاش، زدت مع شويه د العسل ابغي. صافي انا غادي نخلط ليه هنا واحد، هانتوما تشوفوا راه زوين. دابا شويه وغنطفي ليه البنات يبرد عاد نطحنو ياك. فوالا البنات دابا غادي نطحنو بالماء ديالو بكلشي. بغيتو البنات لقيتوه مسوس بغيتو تزيدو السكر زيدوه، انا غنطحنو هكا من بعد نزيد له شويه ملي غادي ندير. غتشوفوا جلسوا نتوما معايا وغادي تشوفوا شي حاجه زوينه. كو دابا غادي نطحن حتى البنات، حيدت الصعد، حيدت الصداع، انا مداير، انا كاين شويه د الصداع د لاباغاي ما بغيتش نصدعكم، دوك سي بوغ سا حيدت وجريت شويه الفيديو، غادي يكون طويل. كو هانتوما دابا البنات غادي نحيدو وغادي نصفيه. ولا بقات فيه شي شوائب شي حاجه هكا، شي لي بود القشور شي حاجه، غادي ينزل احسن يتصفى. وغادي البنات غادي يديكم بزاف، هذا غديروه في كونجيلاتور وغتبقاو تحيدو منه، تخليوه تيبرد وتحطوه في لي بواط، وتبقى تحيدو داك القدا اللي بغيتو باش ديرو. وراه غادي ينفعكم في رمضان من داك الشيء. هاد السوائل اللي هما مفيدين، ومازال القشور ديالو هانتوما بقاني هاد الشيء. صافي غادي نحيدو نلوحو وغادي نجي نكمل نطحن داكشي اللي بقى. راه خرجني واحد، هانتوما غنطحن داكشي اللي بقى البنات، فوالا. خرجت واحد كونتيتي زوينه، قولوا واحد 3 لتر هكاك اللي خرجوا داك الشين والقشور ديالو كلشي. والقشور ديالو البنات راه فيه الفوائد كبار. انا دائما كنعسلو، راه عندي من العام اللي فات عسلتو، وخصني هاد الخطره عاوتاني نشوف شي اللي كيكون عنده القشره. انا غادي نصفي حتى هو عاود. كاين واحد الكميه زوينه البنات، كاين واحد 2 لتر زياده. زعما واخا بغيتو تشربوه هكا زيدوا معاه شويه ديال العسل ولا شويه د السكر، زيدوا معاه شي فغوي هكا، شي فريز ولا فرامبواز ولا، وزيدوا له شويه د الماء وراه تيجي زوين. وديروا واحد البواطه في كونجيلاتور وتبقى لكم في رمضان هائله البنات. انا درت مع البطاطا الحلوه، نتوما اللي بغيتو ديروا هذيك ماشي كورجيت لا الاخر، القرعه الحمراء. القرعه الحمراء غيجي زوين. ديجا انا جربت بالقرعه الحمراء كيجي من داك الشيء. حبايبات مالكم كتخبعوا؟ كيبان حد الصحابات اللي هما دائما معايا، راه دائما معايا. كاين البنات ما كيبانوش بزاف، يلا بانوا ها كورونا حنايا غادي تخرج، غادي نقضيو عليها ان شاء الله يا سيدي ربي. انتم شفتوا البنات كي جا هذا، ماشي جا هائل. داك الانسان يشرب داكشي اللي كيجيب على برا، هذاك الشيء كونسيرفي شحال ديال الوقت اللي عنده على يعني مداير، يعني رشا في لي بواط. صافي ملي كيكون شي حاجه هكا بحال داكشي ديال لي مورسو ديال القشور ولا شي حاجه، ولا لا ديروا غير لي زورونج اللي هما ما فيهمش، كيكونوا لي زورونج اللي عندهم القشره رقيقه اللي درت انا وما يكونش فيه لداخل. لي زورونج ولا كلامانتين ولا خايكون فيه لداخل خصكم تخويو. صافي انا هذا غادي صافي نلوحو، ننزلو غير داكشي اللي سخانه هانتوما تشوفوا. وهذا صافي حق ديال الزبل، لان حتى القشور فيه الفوائد كثار من داك لورونج اللي تناكلو لداخل تنلوحو القشور. انا داك القشور البنات كنت كندير منه اللي فويكم فيه ندير. فوالا البنات شوفي كي جا زوين البنات، هانتوما تشوفوا. لان حيدت الصون، حيدت سميتو، لان كاين تما غادي تجي لاباغاي تدير الصداع، ما بغيتش نصدعكم نهرس لكم الراس. شوفوا البنات كي جا، شو
هذا دابا البنات لاباز غديروا به بزاف د الخطرات، غتحطوه في كونجيلاتور، غتاخدوا المعلقه كبيره يعني لا لوش، معلقه كبيره يعني اللي غديروا في لاباز، وغتزيدوا عليها البنات البنان ولا التفاح ولا اللوز ولا اللي بغيتو نتوما. بحال دابا انا غادي ناخذ غادي ناخذ جوج من هادو قيله هانتوما، فوالا جوج ونص اللي خديت البنات، وغنحط فيه فرامبواز، نحط فيه فرامبواز. نتوما بغيتو تزيدو فيه شويه السكر لقيتوه مسوس زيدو. انا البنات زدت معلقه ديال العسل، معلقه كبيره ديال العسل الحره. انا زدت هاد الفرامبواز هذا باش يجيني بلوغ اخر عاود، ونزيد فيه المعلقه د العسل كبيره، وغنزيد فيه هانتوما تشوفوا، نزيد فيه الماء، فوالا المعلقه د العسل كبيره. نتوما بغيتو ديروا السكر البنات، انا دابا زعما راه كنقص شي شويه البنات، راه والله الا بديت كنقص شويه، كنقص شي 5 كيلو. دونك زيدت البنات جوج ديال الماء، ما شفتوهمش لان عاليين، هانتوما وريتهم ليكم. زيدت البنات ابوبري جوج الكيسان ديال الماء، وجا واخا هكاك البنات جنيت بحال باناتشي. وبغيتو كاع تجيو لي ديروه بالحليب ديروه بالحليب، انا بغيت باش يجي ليجي، ما بغيتش نقوي ليه الفيتامين، زعما خليه يجي ليجي نديرو غير بالماء، وغيجي البنات هائل نقول لكم صراحه. هذا دابا درت في فرامبواز، تقدروا ديروه بلي فريز بلا بوكا، باش ما بغيتو البنات ديروه تزيدوا ليه اللي بغيتو. انا بغيت حيت لكم هاد الصداع بالعان يا البنات، انتما شفتوا غيجي اللون ديالو في شكل زوين مجبد عند الفرامبواز، واخا ما فيش بزاف فرامبواز، فيه مباركيت ديال وقيله 200 غرام، فيه مباركيت ديال 250 غرام، ولكن جا البنات نيت بحال باناتشي. واخا درتلو زدتلو هداك الشي ملي فيه داك القشور وفيه داك الشي زامد داك الشي، جا نيت باناتشي. فوالا انتما تشوفوا زعما راه من داك الشي، زعما راه لي فيتامين عطا الله الخير. انتما انا فيا واحد الدوده ما نقدش نشوف شي قطرات نزلات، وراه لي شيفون كيبانوا لكم من هنا ما عليهمش، راه نتوما نيت صحاباتي خواتاتي بنياتي بحال فوالا، داركم هادي ما عليهاش. فوالا زعما راه بغيت نعدل الخيط ساعه ما بغاش يتعدل ليا وخليت باباه. فوالا انتما دابا النيت غادي نكمل هذا، وغنكبو في واحد غراف النيت. فوالا سي بوغ سا حيت لكم البنات الهضره، لان ما غاديش ننزل لكم الراس، كاين اللي بغى يتفرج الفيديو بشويه ديالو. شوفوا البنات ما شاء الله. دابا غنديروا واحد اخر، شفتو كي جا هذا فرامبواز، تقدروا ديروا لي فريز، تقدروا ديروا بكلشي. ندير غير الكيسان لان راني غير بوحدي هنايا، غير ولا جاو ولادي وصافي، ولا جاو ندير ليهم ياك، ندير غير شي كيسان نوري لكم لي بارفا وصافي. ويا البنات انا غندير شويه د المعكنوس، وندير واحد البنان، وندير بعض كيوي، ولكن ما غاديش ندير كميه كبيره. اللي بغى الكيوي البنات زوين يمشي لكغون فري، عندهم كيوي زوين واخا يجلس شهر في فريجيدير ما تيتلوى ما والو، زوين. وغنزيد معلقه د العسل بحال اللي قلت لكم، ولا ديروا السكر، انا كندير، انا درت العسل نتوما ديروا السكر، انا زعما بغيتي باش يكون فيه شويه ديال الفوائد ياك. وغنزيد هذاك اللي درت قبيل اورانج، يعني لا بوري دورانج، وغنزيد البنات الماء، نزيد الكميه ديال جوج د الكيسان ولا الكاس ونص ياك. وغندير فيها البنات ما كنغسلوش لان كلشي كيف علاش غادي نبقى نغسل وما نغسلش ليسطومبي. صافي ودابا غادي نديرو البنات.
ولا البنات ما بغيتش ندير لكم، خليت لكم الصوت والله القسم، الا راه بغيت نزرب لكم شويه وبغيت نحيد لكم داك الاصوات نهرس لكم الودنين. هانتوما تشوفوا راه هذاك درت فيه المعكنوس، هذاك فيه درت فيه المعكنوس، شويه د المعكنوس، الكيوي، فوالا، معكنوس والكيوي والماء والمعلقه جوج الكيسان د الماء، المعلقه ديال الميل، وكاين فيه 4 ديال الكيويات، فوالا. وجا البنات هائل هائل هائل. هانتوما شفتو كي جا مداكشي، انا غنعمرو في ديك القرعه، فوالا، جا مداكشي، فوالا. دابا البنات درت واحد التفاحه وندير واحد شويه د اللوز، واحد 20 لوزات هكاك ولا 30 لوزات هكاك، وغنزيد واحد الكلامانتينا، ونزيد سي كاسوناد، واحد المعلقه السكر كاسوناد، ونزيد كاس ونص ديال الماء، حيت انا بوحدي البنات ماشي غنخبيه في الفريجيدير نبقى نشربو شويه بشويه وصافي. درت فيه داك الكلامانتينا وزدت فيه الكاسوناد هو، يعني السكر البني ولا كيفاش، وغنزيد فيه جوج ديال لي زالوش من داك الخليط ديال لي زورونج، لي زورونج مع الكلامانتين مع البطاطا مع كلشي مخلط، فوالا. دابا غادي نطحنو البنات، كاين فيه الصداع، ما نسيت لي ما قطعتش داك الصداعات، وغنبقى نقطع نقطع نقطع، غنبقى نهرفها مع المونتاج. دونك هانتوما شفتو راه قطعتو، عاودت لكم الهضره ما عليهاش. وهداك الشيء اللي بقاكم البنات، شوفي شحال يبقى، وراه غادي ديروه في واحد البواطه وديروه في كونجيلاتور، غيبقى زوين ليكم. وفوقاش ما عشقتو تاخدو تحطو جوج ديال لالوش ولا واحد، تزيدو معاه الماء ولا التين اللي بغيتو، تزيدو التين ولا البنان ولا لي فريز اللي بغيتو تزيدو فيه، وبغيتو تزيدو الماء تزيدو الماء، ما بغيتوش تزيدو الماء تزيدو كاس ديال الحليب، وكيجي هائل البنات، عرفتو كيجي هائل هائل، زعما واحد بحال باناتشي. بغيتو ديروه بحال باناتشي قاصح ديروه، بغيتو تزيدو شويه ديال السوائل الحليب ولا الماء ولا تقدروا ديروا شويه جاري، جا هائل. دابا هذا ديال اللوز، واو واو واو، جا كيحمق، زوين بزاف بزاف. درت فيه نص بنانه، تفاحه واللوز، فوالا، جا زوين. درت غير شويه شويه البنات، والله انا ولا درت بزاف. شوفوا البنات ما شاء الله، شفتوا البنات لي كولو. لا بروشين فوا ندير لكم بزاف ديال الالوان. شوفي هاد القرعه تاك كبيت منها، سي بوغ سا توسخات. شوفوا البنات كي هذاك راه غادي نخبيه في كونجيلاتور، نهار اللي نبغي غادي نجبد داك لا باز. هذا البنات فوالا، شفتوا راه درتو باللوز والبنان والتفاح. هذا البنات زدت عليه واحد لورانج، واحد لورانج، شويه د الماء، شويه الميل، وهذاك زدت فيه فرامبواز والميل والماء، وهذاك زدت فيه كيوي وشويه د المعكنوس وشويه د الماء وشويه د ميل، ولا هذا واحد منهم زدت فيه السكر، هذاك البن، هذاك السكر البني ولا السكر الكاسوناد. البنات راه عندي تليفون في يديا، لان هذاك الاخر شفتوا البنات شحال الكميه اللي تيخرج وما كيجيش غاليه البنات، كيجي يعني الكيوي ماشي غالي حتى هو، ولي زورونج راه وقتهم زعما تيجي زوين البنات. هذا فيه اللوز، هذا فيه اللوز وسي، والالوان تيبقاو زوينه البنات، ما يديروش. انا نسيت ملي تحطوا البنان ديروا عليه شويه السيترون باش ما يكحل. هانتوما تشوفوا هذا درتو باللوز بالعاني، جا شويه اللون ديالو ها هو، واللون الاخر ها هو، وهذا ديال فرامبواز، وهذا ديال كيوي المعكنوس والميال، وجا زوين ما شاء الله البنات. هانتوما تشوفوا، والاخر على باز لي درت ها هو، راه خير بلي بقى. شفتوا انا دابا البنات راه ما صبرت لكمش مزيان، لان عندي تليفون في اليد مشارجي، لان مداير خاوي. عندي واحد اخر يمكن غادي نجيبو ندير منه تصاور. شفتوا ما شاء الله البنات، شفتوا اللوز، فرامبواز، الكيوي، تقدروا ديروا البيض، غادي ديروا ما نعرف شحال ديال لي بارفا ياك. هانتوما تشوفوا هذا اللوز راه هو اللون ديالو، وهذاك الكيوي راه هو اللون ديالو، ولا باز ديالهم راه هو اللون ديالو. لا باز ديالو بغيتو تزيدوا فيه غير الماء شويه د الميل ولا شويه د سميتو تقدوا ياك. هانتوما ان شاء الله، يلا خصكم ديروا بزاف ديال لي لايك، عافاكم
باش نقد يعني عجبني الحال. ولا غير كنتعذب صغير داك الساعه غادي نطرخها. ولا بغيتو باش ندير لكم فيديو مول الفيديو خصكم ديروا بزاف ديال سميتو. ولا سولتو على عمكم راه لاباس عليه، راه قرب يخرج ان شاء الله. فوالا. دونك انا غير بوحدي، ولكن هادشي غادي ندير المشروب نشربو في الصباح راه زوين، تحطيه في فريجيدير وشي تحطيه في كونجيلاتور لاخر، راه من داك الشيء. يلا البنات، نتلاقى معكم في ساعات الخير. الله يحفظكم، الله ينجيكم، لا يخطيكم. فوالا يعطيكم الصحة. أنا كنشكركم بزاف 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 بزاف، خوتي خواتاتي المشاهدين المشاهدات، كنشكركم. نقول البنات ولكن غنقول لكم كلكم. الله يحفظكم، الله ينجيكم. ميرسي بوكو.